السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله للصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد رأينا كل وذاقه قصة أد وكوبا لكن قلبي تعبانيس عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه صحابي جليلة وولكي عمر الخطابة بوحى أولي هاي النبي عليه الصلاة والسلام كورنيا وحى أولي النبي أن صلوات ربي وسلامه عليه أيامال مع المحكمة النوشكي قسم نوشكي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام يري إن عبدا من عباد الله أدون مضى إله تبارك وتعالى كمده بوح يري كلمة ده أنت بس يري أدون كاسو يري يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك فالأولون معنى يا أدونك أدوم الله إلهي تبارك وتعالى كما ذكر يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك والمعنين دون قلال إن شاء الله تبارك وتعالى وحد أكسونتي وقفكم أركو كلمة قد واق ملائك بعد ما سعطوا وحيك قرار هديح وناك أحيني وناك بيق قرار هديح وماله نحو من بيك قرار ملائكتي فعطلت بالملكين كيف يكتبانها ملائكتي بوحيك أتكاتي وكو عسلات قابك يقر لها يد أجر أهان يو قابك ربي تبارك بوتك أوفك أصلا جالس يحكوا هاللي قابك أقول لها ين فسعد إلى السماء ملأت السماء ذي ودقائق وقال إله بالله يا ربنا ربي قلنا أدون أدون ماذا هذا كم داو حير الكلمة نقول عصلا تقابك أنا قرن أجر هاني ميزانك قابك وهذا الله صاره إلهي تبارك وتعالى وهو أعلم بهم أسمع كوك أدون مدي سيو حكير ربي جل جلاله وعم نواله ماذا قال عبدي أدون كيم حير وقال وحير يا رب أدوك كلمة هذا أنا أقول يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك إلهي تبارك وتعالى وحكويري ما دام أدوك السياسي له سدو أير أقرأ مقالة أير أكتب أقرأ كما قال عبدي سدو أدوك أير حتى يلقى إلا يغرق كل ما فأجزيه بها كلمة داس أبال قد كذا إلا يغرق كل ما كذا وهاتو وكلمة أنا قرن كالود قري كرم عليك إلا ذهي الله أكبر كلمة سمعتها مرك ولا ليا الكلمة ذا سوحت هاي والله هو كلمة عجيبة كلمة ذا سوحت هاي إنه إلهكم هذه أدون كاس إله تبارك وتعالى أوير يا رب ربي لك الحمد ما هذا ولا ذيك الصونات إلهي إنها قد داون السكسي عربك ألم نجعل له عينين ولسانا وشفات إله اليمين نسين لمن له عرب إلهي ساق أبو الذي خلقك فسواك أي أم هذه أذن لو جبها أنا أم هذه سورة كي قال ولا شيء داونس إلهي أم هذه أنت كليكم من كان عظمة الله وقدر الله ملك يا ربي ربك لك الحمد وحكوس ولا تم هذا من إذا كذا سكره كما ينبغي لجلال وجهك سيد كهبون وجه إلهي تبارك وتعالى عظمة إلهي تعالى كان هذه سوء أماري يو عظيم سلطانك ملك جاك وين إلهي أمام بو أقدري ما هنغنى وسي ربي وما حسنت يري ملكي يا جوين يا عظمة هذا يا جلال كأجنا أدعو بكوس ولا ساس أنا كم حسنت حسيت كوه بام بيري ولا ليال إلهي كم هذا إلهي عفمت كسي مسكو شاد قشة واتك سحرتا قربا توبوا لو ما إسكاك ما استعماله كليها قربا إبريهين على شاد قلسا قيب بريس حق الجليا باس تدي صورتي واحد عن طوال كلاميرة يا على شهود أنت على صورة بتبارك وتعالى كوسوهي لماذا لا نشكر إله ميان كوشكرين إله من حليه وقليل من عبادي يشكر أنت أقوم هذا آدي أجريهن ما حكو ديننا إلهكم هذا ما حقيد ديننا إلهكم هذا وحنود دي الشيطان قسنا فافي إن شاء الله تبارك وتعالى.